انت بقى عفاف اللي بيقول عليها؟ صابر؟ انت صابر؟ ايوه انت ابني، ابني بجد، ابني حبيبي. ده انت شكلك قبضه جامد. مين اللي زيك على ست انت؟ زين ولا سمير ابو المجد ولا مصباح؟ دافع لك كام؟ هما مين دول يا ابني؟ انا ما حدش دفع لي حاجه. لو كان حد دفع لي حاجه كنت رحت وصرفت الروجيتا اللي مش عارفه اصرفها. يا ولية يا ولية، انا مش بسجلك. قولي دافع لك كام وانا هديك قد اللي هو اداهولك 10 مرات. بس قولي مين؟ لو كنت عايزه فلوس كنت جيت لك من زمان يا ابن بطني. لا ابن بطني؟ يعني انت عايزاني اصدق ان غالب يبقى ابويا؟ غالب؟ غالب مش ابوك، سلام ابوك. يا شيخ طب ما البلد كلها عارفه ان سلام ابوك. يا ابني سلام ابوك بجد، مش بس ابوك اللي رباك، لا سلام يبقى ابوك الشرعي يا صابر.